السلام عليكم. اليوم نحاول نشوفوا واحد التدي نبداو فيه ديال بروغراماسيون سي. دونك هاد التدي هذا خلاص دابا نصيفطو لكم وين فيه 4 ديال لي زيكزارسيس 5 اكزارسيس. دونك كنحاولوا نخدموهم بشويه بشويه. دونك هاد لي زيكزارسيس كاملين تيعتمدوا على لي فونكسيون. دونك لي زيكزارسيس غير على لي فونكسيون. دونك عندنا ليكزارسيس الاول قال لك يكري ان بروغرام سي كي ديتيرمين لو ماكس دو 4 اونتي. دونك كناخذوا 4 ديال لي زونتي ونحاولوا نشوفوا الماكسيموم بيناتهم، ولكن غنخدمو بدو فونكسيون. واحد الفونكسيون اللي غنسميوها ماكس 4 يعني غنعطيوها 4 ديال لي نومبر وغندير لابيل على واحد الفونكسيون اخرى اللي فيها غير جوج لي نومبر. بمعنى غندير فونكسيون اللي غنعطيها 4 لي بارامتر 4 ديال لي زونتي باش تقارن بيناتهم، ووسط ديك الفونكسيون خصني نغوت على فونكسيون اخرى اللي غتكون تتقارن بين جوج. بمعنى خصني ندير واحد الفونكسيون اللي نسميها ماكس 2 اللي غتكومباري ما بين جوج الارقام وتعطيني الكبير، وهذيك الفونكسيون غنخشيها وسط الفونكسيون اللي فيها ماكس 4 يعني اللي تاخذ 4 ديال لي بارامتر. هادشي اللي غنشوفو. دونك غنمشيو للديف ديالنا ونبداو بالفونكسيون الاولى. دونك الفونكسيون الاولى اول حاجه كما قلنا الفونكسيون خصنا نعرفوا ليها ثلاثه د الحوايج. كل فونكسيون خصنا نعرفوا ليها ثلاثه د الحوايج. اول حاجه هو السميه. حنا عرفنا بان هاد الفونكسيون هادي اللي نبداو بها سميتها ماكس 2 دونك لو نو. ثاني حاجه هاد الفونكسيون هادي واش تكون بارامتر ولا لا، واش نعطيها دي دوني. حنا شنو بغينا من هاد الفونكسيون؟ غنعطيها انا ا ونعطيها بي، يعني نعطيها واحد الرقم اونتي ورقم اخر اونتي وهي تقول لي شكون الكبير بيناتهم. بمعنى هاد الفونكسيون غنعطيها انا جوج لي بارامتر اللي بجوج بهم يكونوا اونتي. وهاد الفونكسيون واش تنسايلنا ترجع لي شي نتيجه ولا لا؟ هاد الفونكسيون انا تنسايلنا ترجع لي، بمعنى انا نعطيها جوج الاعداد وهي خاصه في الاخر تخرج لي شكون الكبير، ترجعوا لي بمعنى انا باقي كنحتاج باش ندير عليه التريتمون. دونك هاد الفونكسيون غترجع ليا واحد الاونتي. دونك هاد الفونكسيون غترجع ليا انت ونسميوها ماكس 2 ماكس 2 واخا. وقلنا تاخذ عندنا دو زونتي يعني انت دو فاريابل انت ا فيرغول انت بي واخا. دونك هاد الفونكسيون شنو غدير؟ بكل بساطه غتقارن لينا ما بين جوج الاعداد، ما بين هذاك ا وما بين بي. غتقارن لينا ما بين ا وما بين بي. كي غنديرو نقولو ليه قارن ما بين ا و بي هي اف. دونك سي اولا اف الا كان ا اكبر من بي واخا. الا كان ا كبر من بي دونك شنو خاصو ترجع ليا؟ شنو غتريتورني شكون الكبير؟ ا. دونك نقولو ريتورن ا بوين فيرغول ايلس ولا سينو يعني الا كان العكس شكون اللي ولا الكبير اش غيريتورني؟ غيريتورني ليا بي. دونك هي هادي مكاين حتى شي ايرور سانتاكس صافي. اش قلنا ليه؟ قلنا ليه هاد الفونكسيون سميتها ماكس 2 غنعطيوها دو باري يعني غنعطيها واحد العدد الاول والعدد الثاني. شنو بغيت من هاد الفونكسيون هادي؟ تقول لي شكون الكبير بيناتهم، وهذيك النتيجه اللي غتخرج لي انا باقي غنحتاجها في الفونكسيون 4 حيت غنقارن جوج وهذيك النتيجه ديالهم غنشدها باش نقارنها مع حاجه اخرى. دونك باقي محتاج النتيجه هاد الفونكسيون باش نخدم بها. لداكشي قلنا راه غتريتورني لي واحد الماكس واحد الانت. دونك دابا مزيان هذه هي الفونكسيون ديال ماكس 2. دابا الفونكسيون ديالي ديال ماكس 4. هاد الفونكسيون ديالي ديال ماكس 4 شنو غنخدم؟ حتى هي غتكون سميتها ماكس 4 حتى هي غتكون بارامتري. هاد المره شحال نعطيها بارامتر حيت نقارن بين 4 الاعداد دونك غنعطيها 4 ديال لي زونتي واخا. وعاد غنخليها ترجع ليا النتيجه ديال شكون هو الكبير. دونك غتكون ماكس انت. دونك الريتورن غتكون انت. سميت الفونكسيون ماكس 4 ولي بارامتر غنعطيها انت نكوبي كولي كونترول سي كونترول في كونترول في ندير الفيرغول هنا و ا بي هنا ندير سي هنا غندير دي. اوكي دونك مزيان. دونك هاد الفونكسيون ديالي انا غنعطيها 4 بارامتر هما ا و بي و سي و دي واخا. دونك شنو بغيت من هاد الفونكسيون؟ انا ملي غنعطيها 4 البارامتر شنو بغيت منها؟ هاد الفونكسيون غادي تشد وغتقارن ما بين ا و بي الكبير فيهم غتحطو.
وتمشي تقارن عاوتاني ما بين سي و دي، والكبير فيهم تحطو، وعاد تقارن ما بين الكبير ما بين او بي والكبير ما بين سي و دي. دونك تلاحظ بان غنقارن بجوج بجوج بجوج، دونك كنستغل فونكسيون ديجا عندي واجده اللي تتقارن بجوج. واخا دونك اش غنقول غنديكلاري دو فاريابل، الاول انت غنسميه ام 1 والثاني غنسميه ام 2. هادو اش غندير ام 1 غنحط فيه هاد ام 1 غنحط فيه الكبير ما بين او بي، و ام 2 غنحط فيه الكبير ما بين سي و دي. واخا دونك ام 1 قلنا اش غيحط فيه غيولي تيساوي ماكس 2 ما بين ا فيرغول و بي، حيت ديجا عندي الفونكسيون واجده، عندي هاد الفونكسيون هي واجده تتقارن بين جوج الأعداد. اش درت انا عوض ما نقارن بيناتهم بربعه في دقه واحده، لا غنقارن بين هاد الجوج ونقارن بين هاد الجوج، الكبير في هادو مع الكبير في هادو غنقارن. دونك هنايا هاد ام 1 فيه افيشي لي الكبير ما بين او بي، دونك دابا اش غندير عاوتاني نمشي ل ام 2 ونحط فيه الكبير ما بين سي و دي. دونك غنجي لهنا غندير سي ونجي لهنا وغندير دي. واخا دونك لحد الان اش درت شديت هنا كرييت دو فاريابل بجوجهم اونتي، حيت النتيجه ديال المقارنه ما بين دو زونتي غتخرج لي اونتي. دونك اش قلنا جيت اول حاجه غنقارن ما بين او بي، شكون الكبير بيناتهم، الكبير بيناتهم حطيته في ام 1، عاوتاني الكبير ما بين سي و دي حطيته في ام 2. دابا ولا عندي الكبير ما بين او بي هو ام في ام 1 والكبير ما بين سي و دي في ام 2. دونك الا بغيت نعرف الكبير ما بين او بي و سي و دي خصني نعرف فقط غير الكبير ما بين ام 1 و ام 2. دونك باش نقارن بين ام 1 و ام 2 عندي نفس الفونكسيون. دونك هذيك الفونكسيون عندي الريتيرن سميت الفونكسيون ماكس 2 نفس القضيه، نفتح القوس ونعطيه هنا ام 1 فيرغول ام 2، درت ماجيسكول ام 2. دونك هنا شنو قلت ليه قارن ليا ما بين ام 1 و ام 2 يعني بهاد الفونكسيون، وحيت يرجع لي واحد النتيجه، هذيك النتيجه كلا الا درها لي في روتر. دونك ساليت الفونكسيون ديالي. دابا غنجي للمين باش ندير لابيل. دونك اول حاجه غنغوت غنقول ليوتيليزاتور اونطري لي كات ياك، دونك printf غنديكلاري بعدا لي كات فاريابل اللي غنحط فيهم لي دوني. دونك ندير int وندير a فيرغول b فيرغول c فيرغول t بوين فيرغول ياك، نقول لها printf باش يدخل لي لي دوني. printf entrée les 4 nombres. بوين فيرغول. واخا دابا عوض ما ندير كل واحد بوحدو غنشركهم في خطره واحده. غندير دابا سكان اف حيت عندهم كاملين ميم فاريابل. سكان اف نفتح البارونتيز ونفتح الكود. شحال من فاريابل ريكوبيري 4. دونك بورسونتاج دي بورسونتاج دي بورسونتاج دي بورسونتاج دي فيرغول فيرغول اند كوميرسيال اند كوميرسيال ا اند فيرغول اند كوميرسيال بي فيرغول اند كوميرسيال سي فيرغول اند كوميرسيال دي et à la fin point virgule. واخا دونك هادي شنو عطيتها هنا، قلنا ليه غير برانتف غنقولوا ليه اونطري لي كات نومبر ومن بعد غنقراهم كاملين عوض ما نبقى ندير كل واحد بوحدو حيت عندي كلهم ميم تيب كلهم ديزونتي. دونك ماشي مشكل نقدر نقراهم في خطره واحده. دونك اش بقى ليا دابا نغوت على الفونكسيون اللي سميتها ماكس 4 ونعطيها ا و بي و سي و دي ونافيشي الريزولت. دونك اوتوماتيكمون نديرو برانتف فتح القوس دوبل كوت. شنو النتيجة غتكون نكتبو الميساج واخا لو ماكس اي دو بوين. النتيجة غتكون عبارة عن اونتي بورسونتاج دي. نجيو لهنا ونديرو فيرغول. شنو هو النتيجة هي ماكس 4 ما بين اون فالور
دونك سكات ما بين A virgule B virgule C virgule D. Ça fait déjà parenthèse double parenthèse مسدودين point virgule هي اللي كانت خاصنا. دونك تنظن مبقاتنا حتى شي حاجة مع ذلك كان شي ايرور تاع في الفراب لي كومبيليو مكاين حتى ايرور اكزيكوتيو. ها هو قالك اونتخ لي كات نومبر نعطيه 23 56. دونك شنو هو الكبير بين هادو كاملين عندي غيكون هو 67 77. دونك لو ماكس اي 77. دونك لا فونكسيون ديالي خدامة مزيانة مفيها حتى مشكل. دونك حنا دابا هنا في هاد ليكزارسيس شلنا كرينا دو فونكسيون بارامتريت وريتورني، ولكن شلنا اساسا كيفاش وصل الفونكسيون ندير ابل الفونكسيون. بمعنى راه ماشي اوبليجي نغوت على كل فونكسيون بوحدها، لا راه ممكن نوصل الفونكسيون نغوت على بزاف ديال لي فونكسيون. هنا دابا شلنا اكزومبل بان وصل الفونكسيون تنغوتو على فونكسيون واحده واخا. دونك هذا بالنسبه ليكزارسيس 1. حنا شويه ونديرو فيديو اخر على اكزارسيس 2 واخا. يلا بون كوراج.